نفطر بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي خياتي جوج كاع راكم لاباس ومهنيين في ضيوفكم. اليوم جيتكم صافي شحال ما جيتكمش درت لكم جوله الايكيا. هذيك هي نحيد شويه لافاتيك اللي كانت عندي، واليوم جينا نطيبو اونصومبل. اليوم جيت ندير لكم تعرفوا بلي كاينه دولمه تاع القرعه، كاينه دولمه تاع الطوماطيش، كاينه دولمه تاع البطاطا. وهنا اليوم انا جيت ندير لكم صافي جيت ندير لكم دولمه تاع المصران. دولمه تاع المصران واش فيها اللحم هكذا كتشوفوها برات تاع اللحم. نتيا تحبي ديري اللحم ولا تحبوا ديروا البولي كيما تحب اختي. هنا واش عندي بصيله راني مجدتها، شوف سكرفشتها ووجدتها. عندي بواشيش هاي ليك، عندي بصيله تاني مقطعه هكذا ديدي بوغ لا فيانداشي، عندي لا فيانداشي، وعندي الملح فلفل الكحل وجونجون. الملح فلفل الكحل جونجون نعاود نحطهم هنايا هاك. هنا عندي الماء نميها بسم الله، ندير لهم شويه نميها هكذا غير شويه برك. هنا عندي البصيله، مسكرفته هي اللي نديرها، مسكرفته هي اللي نديرها هكذا. وانا حندير اليوم في الطاجين هذا باش نطيبها في طاجين. هنا اللي عنده السمن يدير السمن، واللي ما عندوش السمن يدير الزيت. هنا الزيت قيس 2 كويار تاع الويل. هذه هي شوفوا هنايا راح نقليها غير بشويه ما هكذايا، وعلى بالكم هذا الطاجين يطيب في نار هاديه كما تشوفوا هنايا. دوك نوريكم الطاجين نديه، جو برون لو طاجين هذا نحطو فوق النار باش طيب لي الحيمه. ونوريكم المصران كيفاش درتلو. المصران رحت عند البوشي عطاهولي البوشي تاعي اللي نشري فيه عنده اللحم، باسكو ماشي كاع لي بوشي اللي يمدوا لكم المصران ما يحبوش باسكو يخدموا به. هاوليك المصران، هذا هو المصران. انا المصران كي جبتو غليتو في الماء، شوفوا راه مغلي في الماء. دوك هنا نقلب المصران، وباش كي نجي ندير له اسمها هنا باش نديرو لا فيانداشي، ونديرو البصله تاني معاها نحكمو ريسيبيون ونجي هنا ندوزلو لا فيانداشي تاعنا. هنا لا فيانداشي كيما تحبي نتيا، تحبي تشري بزاف تحبي تشري شويه، انتي المقدار ديالك. انا ما نقدرش نقول لك شحال تشري شحال ما تشريش. هنا حبه بصيله مقطعه ديدي اوبليغاتوار هايليك. وفي هاد البصيله ولا فيانداشي واش ندير الملح كيما درت في القدره. ندير الملح بسم الله نملح فوالا، وندير فلفل الكحل وجونجون. هذا واش نديرو في القدره، فوالا فلفل الكحل وجونجون هكذا. هنا ندخل مليح فوالا البصله هذيك مع لا فيانداشي. نقدر نخدم ميم بيدي باسكو يديا بروب، ولا نقدر نجيب واسمو انا نخدم بيدي. فوالا نخدمها بيدي مليح. واش هنا ما نديرولهاش البرسيل بالمعدنوس، ما نديروش المعدنوس. هنا نديرو غير حبيبه تاع الصفر تاع البيض، حبه بيض نحو الابيض وحده والصفر نزيدوها هنا. هذا واش نزيدو في هاد الحشوه هذه تاع المصران. انا مازال باش ندير حبه بيض نخليها هكذا لو طون نقلب. حبيت نقلب واسمو المصران تاعي، حبيت نقلبو بعقلي ونعاود لكم. انا دوك نوريكم راح نعمر المصران. وهنا بسم الله، وهنا نوريكم
القديره تاعي كيفاش راهي. ما نقدرش نديبلاسي التليفون تاعي في لافابور. دخلت شويه لافابور نوري خياتي. شوفوا ما زدت لها والو. شوفوا تتحمر بالعقل باش ندير لها ابخي الحميصه. شوفوا هاد الطاجين باسكو فيه لافابور عبيه ما حبيتش نقدمه لكم. ما زدت له والو راني خليته على نار قليله ومن بعد نزيد له الحميصه. بواشيش تاعي شويه طيبه فوالا راني مخليته على نار هاديه. هنا باش نوريكم عندي راكم تشوفوا هنا قلت لكم حبيبه بيض. نقسم الحبيبه بيض هذيك نحكم البلون نحيه ونحط غير لو جون. قلت لكم لو جون هو الفراني. هنا نعاود نخلط فوالا باش تكليسي اللحم. هنا كاين اللي يقولك على ما تزكيلهاش. قلت لكم المعدنوس ما نديرهاش المعدنوس نزيد لها شويه تاع لوري. وانا ما حبيتش نديرها بلوري. نتوما ديروا لها لوري الا حبيتوا ديروها لوري ديروا لها لوري. انا ما حبيتش ندير لها لوري هذا ما كانوش تزيدوا لها. انا حبيت ناكلها هكا فياند. تحكموا هنايا ديروا عقيده هكا عقيده صغيره الله الله ولا تديروا كيما تحبوا. انا ندير عقيده هكا برك. هذا ندير التريسي تاعي هنايا راكم تشوفوا فيا فوالا بيان. هذا لا مواتشي اللي تقطع لي معليش. هنا نحكم لمبوط تاعي صغيره. احكمي لمبوط احكمي اي حاجه تحبيها اختي احكميها. صبري كون عقدتش هنا معليش صافي. نحل شويه فم هادي باش يقدر يدخل لي اللمبوط. فوالا اخفي. فوالا هنايا رانا هايليك. هنا نحكم لا بيانداشي تاعي غير بشويه بسم الله. نحكمو هكذا غير بشويه ونهبط بهذا. هذا يعاونني باش يدخل لي لا بيانداشي يدخل يدخو هذاك. ونبدا ودوك يتكونفلا وحده. بشويه هذاكم يجليسي كلشي يجليسي فيك. نمشيها بشويه. انا حبيت نخليه طويل وتقولوا لي علاش خليتيه طويل. نقول لكم انا حبيته طويل هكذايا فهمتوني. انا اللي حبيته الطويل. فوالا تعاودي وتوجور بهذه هي اللي تدخل لك لا بيانداشي. شوفي انا نوريكم هكذا كي نعمر شويه لا مواتشي تاعو نعاود لكم. كي نبدا نعمر لا مواتشي نعاود لكم باذن الله. هذه هي نبدا نعمر كي نلحق شويه هنايا نعاود لكم باذن الله. هنا هامليك المصران هاوليك. شوفوا انا درتو صغير باسكو تقطع لي بزاف تقطع لي. هنا راح نديرو في القدره تاعي. القدره تاعي درت لها الحميصه راح نديرو في القدره تاعي ونعاود لكم. هنا راح ندير معكم شليضه. هنايا تشوفوا واش راح ندير معكم شليضه. وجدت شليضه تاع الريش طوماطيش مايس. هذا واش قعد لي. البيض غليته وقطعته هكا بيدي. والزيتون ما يخفاش عليكم الزيتون سي اوبليغاتوار. شوف برك باسكو راني نشوف مضببه شويه الحكايه. فوالا هكا شويه طالعه. بسم الله راح نديرهم انا في هادو لي غامكان اللي هضرنا عليهم ديجا انا بارلي هذوما. انا ندير 3 حنا 3 بيرسون. حنا لازم تكون لا سالاد في الدار. بحكم ان فتيحه تموت على لا سالاد لولو تموت على لا سالاد الا انني جو بريفير دو فير لا سالاد. لا سالاد واش نديري هكا. شوفي
هذا تاني بريزونطابل باش يجوكم الناس مع هاد لو بلاطو. هذا تاني الي بريزونطابل تاني هكذا. والشلاضه تاعك ما راحش تفسدلك باسكو على بالك بلي في هاد لو غام لو بتي غامكا هذا تاع لو فيغ. قلت لكم هاد لو فيغ تلقاوه في كارفور. فوالا ديروا هكذا اون ترونش، هكذا اون ترونش وهكذا اون ترونش تاع الاخر. تحكمي مايس، بارطاجي لو مايس تاعك. فوالا تاكومباني توجور ناكومبانيو الماكله بلا سالاد. قالك faut manger la salade et jamais malade. بنتي تقولها لولوت وتحبها تاني. ومن بعد تيك نحكمو هنايا، نحكمو هنا لي زو. تكون عندك الموزاريلا، يكون عندك البيتخاف، يكون عندك وش يكون عندك. انا واش عندي في الدار راني نخدم فيه، ما خرجتش. واش عندي في الفريجيدير تاعي لي كورنيشون. لا عندك كورنيشون ديري كورنيشون. انا كي ندير هكذا نبدل شويه، من داك ندير لهم هكا ومن داك ندير لهم هكا. تعرفوا الشلاضه لازم لها ميلونج. راكم تشوفوا هاهي. فوالا هاي ديك هنايا نجيب الزيتون اللي يحب الزيتون، ها، ولا الكروفيت اللي يحب يدير حبه كروفيت، ولا اللي يحب كيما يحب. ناكومباني لو بلاطو تاعي بلا سالاد بريزونطابل. شوفوهم لا ميم لو بلاطو اللي بريزونطابل باش تبريزونطيوه. ميم هادوما قلت لكم شاريه انا بليكولا تاني بوغ لي سالاد هكذايا. فوالا هاي هذه هي. دوكا ديك نوجد لو بلاطو تاعي. لو بلاطو تاعي راهو فوق النار. دوك نوري لكم، نمشي لكم غير بشويه لو طوطه تاعي. فوالا باش ما تقولوش بلي ها هو هاولي راهو بسم الله. راهو شوفوا كش راهو يتجمر، حرقني. هذه هي. نكمل نطيبو ونعاود لخياتي ان شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا ها هي الدورمه تاعي مصران. هاي لك شحال طابت هايله ما شاء الله. وهنايا هاي لك لا سالاد تاعي اللي قلت لكم. وهنا من بعد تك نوري لكم لا فينيغريت تاع لا سالاد وشن هي. شوفوا شحال تجي شابه، يبي هكا شابه غير بلا موتارد والزيت والشويه تاع الخل. نقول لكم خياتي لايكي وابوني وبارطاجيو قناتي قناه الخير. ان شاء الله نتلاقاو في ساعه واحده اخرى. باي باي.